عليكم ومرحبا بكم في قناه دلتا انفو. اليوم ان شاء الله غنحاولوا نخدموا مجموعه من لي زيكزارسيس اللي غتساعدنا باش نفهموا اكثر لي بوكل. Exercice 1. Écrire un algorithme qui demande un entier et calcule la somme des entiers jusqu'à ce nombre. المطلوب من هذا l'exercice هو اننا نكتبوا واحد لو نومبر ويحسب لي المجموع حتى لديك الرقم اللي طابينا. Par exemple, si l'on entre 5, le programme doit calculer 1 plus 2 plus 3 plus 4 plus 5 égale 15. كما قلت لكم من قبل دائما كنحاولوا نحطوا السينتاكس ديال الالغوريثم، وإلا كان التمرين كيبان لنا اننا خصنا نستعملوا لي بوكل كنحطوا السينتاكس ديال البوكل. في هذا الفيديو هاد لي زيكزارسيس غنستعملوا فقط البوكل بور باش نفهموا اكثر الدور ديال البوكل بور. كما قلنا في السينتاكس ديال الالغوريثم كنبداو دائما بلونتيت كيكون مكتوب فيه لو مو الغوريثم و لو نون ديال الالغوريثم. الدور ديال هاد لو نون ديال الالغوريثم هو الهدف ولا الريزولطا اللي خصنا نحصلوا عليها في التمرين. دونك غنكتبوا الغوريثم بالنسبه لو نون ديال الالغوريثم. الدور ديال ولا الهدف من التمرين هو كالكول لا سوم. غنجي هنا غنكتب كالكول لا سوم. من بعد ما سالينا لونتيت غندوزو للديكلاراسيون. هاد الديكلاراسيون كتكون فيها الفاريابل والكونستانت. الفاريابل هي المتغيرات، اما الكونستانت هي شي حاجه ثابته، يعني عندنا فيها واحد الفالور. بالنسبه للكونستانت ما عندناش في التمرين ديالنا، دونك غنستعملوا فقط الفاريابل. غنكتب لو مو فاريابل وغنشوفوا في ليكزارسيس شحال من فاريابل عندنا. كما كتلاحظوا في ليكزارسيس كي دوموند ان اونتي، يعني لي زوتيليزاتور غيطابي واحد لو نومبر دو تيب اونتي، والمطلوب من ليكزارسيس انه يحسب واحد المجموع حتى لداك الرقم اللي طابينا. اذا عندنا جوج ديال فاريابل دو تيب اونتي، يعني الفاريابل الاولى والفاريابل الثانيه اللي هي الصوم. انا هاد لو نومبر اللي غنطابي وغنرمزلو بالحرف ان، والمجموع لا صوم نرمز لها بالحرف اس. بالنسبه لو تيب فاريابل كما شفنا في لي فيديو اللي قبل عندنا مجموعه من لي تيب. عندنا لو تيب اونتي، لو تيب ريال، لو تيب شين دو كاركتير، لو تيب كاركتير، وكل تيب عنده واحد الدور. بالنسبه لهاد ليكزارسيس غيكون عندنا لو تيب اونتي لان غنطابيو العدد صحيح طبيعي. من بعد ما كتبنا لونتيت و ديكلاراسيون غنمشيو نشوفوا لو كور. قلنا دائما كيبدا بالديبي وكيسالي بالفان، وما بيناتهم كتكون لي انستركسيون. غنكتبوا ديبي والفان. بالنسبه لي انستركسيون كما قلنا دو اوبيراسيون اللي هي écrire و lire. بما ان في ليكزارسيس ديالنا طالبين منا كي دوموند ان اونتي، يعني لي زوتيليزاتور يطابي واحد لو نومبر دو تيب اونتي. اذا غنديرو écrire entrer le nombre ويقع لنا داك لو نومبر دو تيب اونتي. lire ديكلارينا لا فاريابل n. من بعد ما كتبنا écrire entrer le nombre lire n في ليكزيكسيون غيبان بحال هكا entrer
le nombre. Maintenant, les utilisateurs vont taper le nombre 5. خصو يحسب لنا المجموع حتى لداك الرقم اللي طابينا اللي هو 5. بمعنى خصو يحسب لنا بحال هكا، يدير لنا 1 بلس 2 بلس 3 بلس 4 بلس 5. من بعد غيحسب لنا المجموع اللي هو 15. هذا هو الهدف من التمرين. يعني هاد العمليه غنديروها بالبوكل بوغ. غندير كوبي كولي السينتاكس ديال البوكل بوغ، غنعوضو فقط لا فالور ديبي و لا فالور الفان و لي انستركسيون. غنعوضو هاد الكونتور اي. الاي الدور ديالها هو كنحسبو، يعني هو العداد. لا فالور ديبي غنبداو بلو نومبر 1، يعني بالفالور 1 حتى لاخر فالور فان. هاد لا فالور فان هو هاد لو نومبر اللي طابينا ان. بالنسبه لهاد الانستركسيون انطلاقا من هاد ليكزامبل هذا غنستخرجوا العلاقه اللي غتساعدنا لي زوتيليزاتور يطابي واحد لو نومبر يحسب المجموع حتى لداك الرقم اللي طابا. باغ اكزومبل طابا 5، غيدير لنا 1 بلس 2 بلس 3 بلس 4 بلس 5 ايغال، غيحسب المجموع اللي هو 15. الى طابا لي زوتيليزاتور باغ اكزومبل طابا ليوتيليزاتور نيميرو 3، شنو غيدير؟ هيدير 1 بلس 2 بلس 3 ايغال 6. دابا غنديرو لي زيتاب اللي كيديرها البروغرام من بعد ما كنكتبو العلاقه، وهاد العلاقه هي اللي غنستخرجوها من هاد لي زيتاب اللي غنديرو دابا. كما كنعرفوا 15 هي الريزولطا، يعني هو لا سوم، يعني 15 هو لا سوم. يعني غنعوض انا هاد 15 بالاس اللي هو لا سوم. لو بروغرام غيدير 1 بلس 2 اللي هي 3. اذا لا سوم غتعطيني هي 3. ليطاب الثانيه اللي غيدير، قلنا دابا لا سوم هي 3. ليطاب الثانيه غيدير 3 زائد هاد 3 هادي اللي عندنا هنا غيديرها هنايا. دونك لا سوم غيولي عندنا هو 6. دابا ولا عندنا لا سوم هو 6. البروغرام غيهبط هاد 4 يحطها هنا، وغيولي عندنا لا سوم 6 زائد 4 يولي عندنا هي هو المجموع 10. لا سوم ديالنا ولا هو 10. لو بروغرام غيزيد على هاد 10 هادي، غيزيد عليها هاد لو نومبر 5، وبالتالي غنحصلوا على المجموع اللي هو 15. انطلاقا من هاد لي زيتاب غنستخرجوا العلاقه كما عرفنا ان هاد لو نومبر 15 هو لا سوم اللي رمزنا له بالحرف الاس. 1 بلس 2 هي 3. اذا لا سوم في الاول كان عطانا 3، فاش زدنا عليه هاد 3 هادي ولا عندنا لا سوم هو 6. فاش زدنا عليه لو نومبر 4 ولا عندنا لا سوم هو 10. فاش زدنا عليه 5 ولا لا سوم عندنا 15. الا لاحظنا هاد الزائد اللي درنا هو لا سوم بلس هاد 3 زائد هاد 4 وهاد 5 هو الكونتور اللي كنرمزولو بالاي. اذا العلاقه هي اس ايغال اس بلس اي، يعني في هاد الانستركسيون غنكتبوا العلاقه اللي حصلنا عليها اللي هي الاس ايغال اس بلس اي.
من بعد غنكتبو écrire la somme est virgule s. من بعد ما كتبنا البروغرام في ليكزيكوسيون كيبان لنا entrer le nombre. Par exemple les utilisateurs غيتابي لو نومبر 5. اون فوا غنكليكي على اونطري غيبان لنا لا سوم اي 15. بالنسبه ليكزيكوسيون ماشي بالضروري نطابيو لو نومبر 5، يعني لي زوتيليزاتور يطابي اي لو نومبر. باغ اكزومبل نطابيو مثلا لو نومبر 4، يعني فاش غندير اونطري خصو يخرج لنا لا سوم اللي هو 10. résultat la somme est 10. كان هذا هو الحل ديال l'exercice numéro 1. دابا غنشوفو l'exercice numéro 2. écrire un programme qui permet d'afficher une table de multiplication. Par exemple, les utilisateurs غيتابي le nombre 4 et afficher 4 في 1 4، 4 في 2 8، 4 في 3 12، 4 في 4 16. يعني الهدف من ليكزارسيس هو اننا نصوب واحد البروغرام ديال طابل دو مولتيبليكاسيون، يعني جدول ديال الضرب. كما قلت لكم من قبل في اي اكزارسيس ديال الالغوريثم دائما كنحطوا السينتاكس ديال الالغوريثم، واذا كان التمرين غنحتاجو فيه البوكل كنحطوا السينتاكس ديال البوكل. بالنسبه للديكلاراسيون كيكون فيها الفاريابل والكونستانت. الفاريابل هما المتغيرات، اما الكونستانت هي شي حاجه ثابته، يعني عندها واحد الفالور. بالنسبه لهاد الاكزرسيس ما عندناش كاع الكونستانت، يعني ما عندنا حتى شي فالور ثابته، دونك فقط غنستعملوا الفاريابل. غنشوفوا في الاكزرسيس شحال من فاريابل عندنا. كما كتلاحظوا في هاد ليكزامبل اللي هو غيساعدنا اننا نشوفوا شحال من فاريابل عندنا. انا لي زوتيليزاتور كيطابي واحد لو نومبر اللي هو ال4. من بعد كما كتلاحظوا هنايا الريزولطا، اذا عندنا جوج ديال الفاريابل، عندنا الفاريابل اللي كيطابي لي زوتيليزاتور وعندنا الريزولطا. بالنسبه للفاريابل اللي كيطابي لي زوتيليزاتور غنرمز لها بالحرف ان، وبالنسبه للريزولطا غنرمز لها بالحرف ار. دو بوين. بالنسبه للتيب ديال الفاريابل كما قلنا ان لي تيب كاين لو تيب اونتيي، لو تيب ريال، لو تيب شين دو كاركتير، لو تيب كاركتير، وكل تيب عنده واحد الدور ديالو. بالنسبه لو تيب اللي غيصلح لنا هنايا هو لو تيب اونتي، لاننا كنطابيو عدد صحيح طبيعي. من بعد ما شفنا لونتيت والديكلاراسيون غندوزو لو كور اللي كيبدا قلنا بالديبي وكيسالي بالفان. بالنسبه لي انستركسيون قلنا دو اوبيراسيون اللي هي écrire و lire. يعني لي زوتيليزاتور خصو يطابي واحد لو نومبر. باغ اكزومبل كما شفنا هنا في ليكزومبل انه طابا لو نومبر 4. اذا غندير écrire، غنكتب écrire entrer le nombre. lire داك لو نومبر اللي طابينا واللي رمزنا له بالفاريابل n. في ليكزيكوسيون كيبان لنا هكا entrer le nombre. les utilisateurs غيطابي لو نومبر 4. من بعد خصو افيشي لنا 4 فوا 1 تساوي 4، 4 في 2 8، 4 في 3 12، 4 في 4 16. يعني هاد العمليه غيديرها بالبوكل. دونك غندي كوبي السينتاكس ديال البوكل بور غنجي نكوليها هنايا. من بعد غنعوضو لا فالور ديبي و لا فالور فان. غنعوضو هاد الكونتور بالاي، والاي الدور ديالها هو كنحسبو فالور ديبي غنكتبو ل1 و فالور الفان
هو الفالور اللي طابينا، هي هاد الفالور اللي هي هاد الفاريابل ان. بالنسبه لهاد الانستركسيون انطلاقا من هاد ليكزامبل غنستخرجوا العلاقه اللي مثلا لي زيتيليزاتور غيطابي 4 غيدير لنا 4 في 1 4 4 في 2 8 4 في 3 12 4 في 4 16. مثلا لي زيتيليزاتور طابا نيميرو 3 غيدير لنا 3 في 1 3 3 في 2 6 و 3 في 3 اللي هي 9. دابا غنديرو لي زيتاب اللي كيديرها البروغرام من بعد ما كنكتبوا له العلاقه، وهاد العلاقه هي اللي غنستخرجوها انطلاقا من هاد لي زيتاب هادو. كما كنعرفوا ان هاد 4 و 8 و 12 و 16 هما الريزولطا. وهاد لو نومبر 4 اللي كتشوفوه هنايا هو داك لو نومبر اللي طابا لي زيتيليزاتور. فوا غنكتبو فوا هاد ال1 و 2 و 3 و 4 هو الكونتور اللي هو الاي. اذا هذه هي العلاقه اللي كنستعملوها اون فوا كي طابي لي زيتيليزاتور واحد لو نومبر كي تافيشا لا طابل دو مولتيبليكاسيون. اذا العلاقه هي r égale n fois i. i هو الكونتور. باش تافيشا الريزولطا غنكتبو écrire n fois i virgule الريزولطا. من بعد ما كتبنا البروغرام في ليكزيكسيون كيبان لنا اونطري لو نومبر. لي زيتيليزاتور باغ اكزومبل غيطابي لو نومبر 4. اون فوا غنكليكي على اونطري غتافيشا لا طابل دو مولتيبليكاسيون. مثلا الا طابينا 6 غتافيشا لا طابل دو مولتيبليكاسيون. كان هذا هو الحل ديال ليكزارسيس نيميرو 2. دابا غنشوفو l'exercice numéro 3. Écrire un programme qui lit d'abord une valeur, ensuite il va successivement 6 nombres, enfin il va déterminer 2 fois la première valeur a été saisie sans compter la première saisie. المطلوب من l'exercice هو أن les utilisateurs غيطابي واحد الفالور ومن بعد غيطابي 6 نومبر ويافيشي شحال من مره تعاودت داك الفالور اللي طابينا في الاول. باش نفهموا هذا التمرين غنحاول ندير واحد التطبيق اللي غيزيد يوضح لكم اكثر. بالنسبه للبروغرام كي لي دابور اون فالور اونطري اون فالور باغ اكزومبل غنطابي واحد لا فالور 3. Après, ensuite, il va successivement 6 nombres. غنطابيو 6 ديال هاد لي نومبر هادو ومن ضمن هاد لي نومبر اللي غنطابيو خصني نطابي هاد لو نومبر 3. نطابي 4 نطابي رقم 3 نولي عاوتاني نطابي رقم 3 نطابي 7 نطابي 3 نطابي 8. من بعد شنو خصو يافيشي لي لو نومبر 2 fois 2 سيزي 2 et 3. يعني هاد 6 ديال لي نومبر اللي طابينا شحال من مره طابيت رقم 3 1 2 3 ديال المرات. يعني هذا هو الهدف من ليكزارسيس هو اننا نطابي واحد لا فالور ومن بعد غنطابي 6 ديال لي نومبر ومن ضمن هاد لي نومبر خصني نطابي هاد الفالور اللي طابينا في الاول ومن بعد خصو يافيشي لي شحال من مره طابينا هاد الفالور هادي.
كما قلت لكم من قبل دائما كنحاولوا نحطوا السينتاكس ديال الالغوريثم، واذا كان ليكزارسيس كيبان لنا اننا خصنا نستعملوا البوكل كنحطوا السينتاكس ديال البوكل. وبالنسبه لهذا ليكزارسيس هذا غنستعملوا حتى الكونديسيون سي. علاش؟ لاننا فاش كنطابيو هاد لا فالور كيحاول يدير واحد المقارنه مع هاد سي نومبر اللي طابينا. يعني الا كان هاد لو نومبر 3 متواجد من ضمن هاد 6 ديال لي نومبر كي افيشي لي شحال من مره كيتعاود. اذا حتى الكونديسيون سي حتى هي غنستعملوها في هاد ليكزارسيس هذا. دائما كنبداو بلونتيت. بالنسبه لونتيت كيكون مكتوب فيه لو مو الغوريثم و لو نو ديال الالغوريثم. بالنسبه لو نو ديال الالغوريثم هو الهدف ولا الريزولطا اللي خصنا نحصلوا عليها في التمرين. غنكتب الغوريثم. بالنسبه لو نو ديال الالغوريثم غنكتب لو نومبر دو فوا. غندوزو للديكلاراسيون. الديكلاراسيون كيكون فيها الفاريابل كونستانت. بالنسبه للفاريابل هما المتغيرات، بالنسبه للكونستانت هي شي حاجه ثابته، يعني عندنا فيها واحد الفالور. غنكتب فاريابل. غنشوفوا في ليكزامبل ولا في ليكزارسيس شحال من فاريابل عندنا فاريابل valeur يعني les utilisateurs غيطابي واحد الفالور، وعندنا ensuite il va successivement 6 nombres يعني غنطابيو 6 ديال لي نومبر. هاد 6 ديال لي نومبر غنحاولوا ندخلوهم في البوكل. اذا غنحاولوا نطابيو نومبر واحد ولكن هو غيتعاود 6 ديال المرات. اذا عندنا الفالور، عندنا واحد لو نومبر، وهاد لو نومبر هادو قلنا qui détermine deux fois la première valeur a été saisie sans compter la première saisie. بمعنى انه من ضمن هاد 6 ديال لي فالور غيحسب لنا شحال من مره كتعاود هاد الفالور هادي. اذا غيكون حتى لا سوم. اذا عندنا 3 لي فاريابل فالور والنومبر ولا سوم. الفالور غنرمز لها في ولا نرمز لها مثلا ا. بالنسبه لي نومبر غنرمز لهم ان، ولا سوم غنرمز لها بالحرف اس. لو تيب ديال الفاريابل، لو تيب ديال الفاريابل غيكون هو لو تيب اونتي. من بعد ما كتبنا لونتيت والديكلاراسيون غندوزو لو كور اللي كيبدا بالديبي وكيسالي بالفان. بالنسبه لي انستركسيون قلنا دوز اوبيراسيون اللي هي écrire و lire. في ليكزارسيس ديالنا طالبين كيلي دابور اون فالور، يعني غنطابي واحد لا فالور. غنكتب écrire entrer une valeur. هيت افيش هاد لو ميساج. من بعد غنطابيو واحد لا فالور. عندي لير لا فالور رمزت لها بالحرف ا. من بعد ما طابينا داك الفالور ensuite il va successivement 6 nombres. من بعد غنطابيو 6 ديال لي نومبر، وهاد 6 ديال لي نومبر غنحاولوا ندخلوهم في البوكل بور. اذا غندي كوبي البوكل بور، سانتاكس ديال البوكل بور، وغنغومبلاسي هاد الكونتور بالاي اللي قلنا الدور ديالها هو كنحسبو. لا فالور ديبي غيبدا لنا من 1 حتى الفالور الفان. الفالور الفان هما طالبين منا 6 نومبر. اذا هنا غنغومبلاسي هاد لا فالور فان
لو نومبر 6. اذا كيبدا من 1 حتى ل6، يعني غنطابيو 6 ديال لي نومبر. بالنسبه للانستركسيون قلنا هما اكريو لي، يعني غنطابي داك لو نومبر يتعاود لنا 6 المرات. écrire entrer le nombre. lire داك لو نومبر. من بعد ما دخلنا 6 ديال لي نومبر شنو خصو يدير؟ خصو يدير لنا واحد المقارنه ما بين هاد الفالور اللي طابينا في الاول وما بين هاد 6 ديال لي نومبر، وهاد المقارنه غيديرها بالكونديسيون سي. دابا غنعوضوا هاد الكونديسيون وهاد لي انستركسيون. بالنسبه للكونديسيون اللي عندنا هي ا، يعني لا فالور اللي طابينا ايغال هاد لو نومبر هذا. هذا هو الكونديسيون ا ايغال ا ان. باش نفهمو اكثر غنحاولوا نشوفوا ليكزيكوسيون اللي درنا قبل. écrire entrer une valeur, lire a. entrer une valeur, tapina le nombre ou la valeur 3. Pour i de 1 à 6, faire écrire entrer le nombre, lire n. هاد البوكل المعنى ديالها هو اننا غنطابيو 6 ديال لي نومبر. دابا غندوزو لهاد الكونديسيون. si il كان a égale à n, alors les instructions خصنا نديرو العلاقه اللي غتحسب لنا شحال من مره كتعاود هاد الفالور 3، وهاد العلاقه هي اللي غنستخرجوها انطلاقا من هاد ليكزامبل. si il كان a كيساوي n، الا كانت هاد رقم 3 كتساويش كتساوي 4 لا ما كتساويش. entrer un nombre طابينا 3، واش هاد 3 كتساوي هاد 3؟ نعم، اذا ها هو واحد كيحسب لنا واحد. entrer un nombre طابينا عاوتاني 3، واش هاد 3 كتساوي لنا هاد 3؟ اييه، اذا ولات عندنا جوج ديال لي نومبر، يعني جوج ديال رقم 3، يعني كيدير عمليه حسابيه. entrer un nombre طابينا 5، واش هاد 3 كتساوي 5؟ لا، اذا مازال عندنا فقط جوج ديال لي نومبر. entrer un nombre طابينا 3، واش هاد 3 كتساوي هاد 3 هادي؟ اييه، اذا ولات عندنا 3، اذا 3 المرات كتعاود رقم 3. entrer un nombre طابينا 6، اذا الريزولطا اللي غنحصلوا عليها شحال من مره كتعاود رقم 3 هي 3 ديال المرات. اذا كتكون واحد العمليه حسابيه، وهاد العلاقه هي لا somme égale s plus 1، لانه كتزاد برقم واحد. علاش درنا هاد رقم واحد؟ لانه كيتزادنا بواحد، يعني عندنا لقينا هنا 3 ها مره واحده، عاوتاني لقيناها ثاني مره يعني كنزيدوا واحد ولات عندنا جوج، عاوتاني لقيناها في المره الثالثه كنزيدوا واحد كتولينا 3. هادشي علاش العلاقه اللي هي s égale s plus 1. من بعد غنافيشيو لو ميساج écrire écrire le nombre 2 fois 2 6 de valeur A et S. Entrer une valeur, par exemple un tapé 5 رقم 5 غنطابي 12 5
18. عاوتاني نولي نطابي رقم 5، نطابي 4، نولي نطابي رقم 7. هيقولي لو نومبر دو فوا دو سيزي دو لا فالور ا اللي هو جوج، يعني هاد لا فالور 5 تعاودت جوج ديال المرات، المره الاولى والمره الثانيه. هذا هو كان الحل ديال ليكزارسيس نيميرو 3. كنتمنى تكونوا فهمتوا هاد 3 ديال لي زيكزارسيس وتكونوا استفدتوا وفهمتوا الدور ديال البوكل بور، وتكونوا عرفتوا كي ديروا تحلوا لي زيكزارسيس اللي كيكونوا متعلقين بالبوكل. وان شاء الله في الفيديو الجاي غنشوفوا مجموعه من لي زيكزارسيس في البوكل طونكو.